تعرف اللي يقول. طلبتي من عنده فد يوم تطلعين بمكان معين وهو ما قبل وانت زعلتي؟ لا. يعني انا أبد ما مطلعة. طلبت. يعني ما ازعل. ما زعلانة ابد، وان شاء الله يا ربي ابد ما تزعلين من ابو وهب، ان شاء الله ابد ما تزعلين ابد. تقريبا. على الاقل جاوب. من جنان؟ ما تعرفني؟ بدينا بهاي السوالف مال من جنابي من الصبح ليش تدادي عليك؟ ليش ما تجاوب؟ عيني عيني عيني، عندنا تصوير عيني. لا. كاميرات. ما تصور عني. بالقصد منو انت؟ منو تعرفها؟ ما اعرف. لا، يعرفني كل الزين. لا، ما اعرف. لا تعرفني انا منو؟ قول هاي الموقف ثاني منو؟ ما اعرف. لا تغششني. منو انت؟ تقولي لها منو انت؟ انا زوجته. انا بس قبل كم يوم اخذناها انا وياها. لا. هاي طب هاي مش منو؟ يعني تدري زوجته لو شنو؟ بس فهميني. انا ما ادري، ما قال. منين تعرفي؟ منين تعرفي؟ حبيبتي انا زوجته. منين تعرفي اصلا؟ منين؟ لا، صار لي 6 اشهر انا وياه. لا والله. والله هذا طلع. انا عن سوالف معينة، عن سوالف معينة. يا اخوان. يعني. بس بعد الاطفال ما تعرفها حبيبي؟ طيب، تعرفها؟ بس طيب طيب. معليش. على العموم عيني عيني عيني، دقيقة دقيقة دقيقة، بس طني المايك. شنو القصة عيني؟ جاي.